السلام عليكم الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. جبت لكم جيت وما جيتش يديا فارغين، جبت لكم مقروط، المقروط اللي هو مقروط قسمطيني ولا مقروط الكوشة. شوفوا جا ما شاء الله، كاين بزاف اللي يحب مقروط المقله ولا الكوشة. انا اليوم درت لكم تاع الكوشة، جا يشهي. شوفوا جا مبسس، جا ما شاء الله. ما عليكم غير تجربوه وما عليكم غير تجوا للمقادير. بسم الله على بركة الله. لهنا السميد تاعي، السميد تاعي شوفوا انا شريت تاع الميزان، finalement طاح لي ما شاء الله هايل. السميد تاع السيم. Voilà انا درت بهذه الكيله، نتوما الكيله اللي حبيتوها عبروا بها. انا احتجت غير كيله صغيرة بك، هذا مكان كانوا عندي ضياف جاييني، finalement درتها بالخف باش صغيرة جات طبسي الواحد يستقهوى بها ولا يشرب بها اتاي ولا. هذه هي. Voilà لهنا درت كيلات تاع السميد، ودرت لها كل كيله درت لها رشه تاع الملح لهنايا، ودرت لها تاع كيله تاع السمن، و un doigt اللي بقى لي نديرو فيه الزيت تاعنا باش يجينا مبسس. شوفوا كيف جات la boule هذه، عرفوا بلي ناجحة 100% وما تخافوهاش. لهنا خلوها مده تسترح لكم لهنا، واللي خافت تخليها ليلة كاملة تبات. ولهنا شوفوا انا درت لهنا باش نلميه، انا درتو الصباح، العشية كنت خلاص حنلميه. انا لهنايا دوك نحكي لكم على التمر. الكيله تاعي لهنا تاع درت كيله تاع الماء مع الماء زهر. Voilà شوفوا ال boule تاعي كي خليتها لهذيك العشية ولا غدوه من داك كيما حبيتو، تولي لكم une boule صافي راهي ناجحة 100%، ما تخافوها ما والو. تلموها بهذاك الماء والمزهر حتى تولي لكم عجينه. العجينة تاعكم ما تكون يابسة بزاف، ما تكون طرية حتى تطلق روحها وما تقدروش كيفاش تلموها. Voilà نروحوا التمر تاعي. التمر تاعي واش درتو؟ انا التمر نقيتو bien، نحيت له هذاك العلف تاعو كامل وفورتو. كي فورتو درت له شوية تاع الزيت وشوية تاع القرفه وشوية تاع voilà déjà راحت لي تاع القرنفل. Voilà القرنفل هذاك يعطينا الريحة هايلة. وحمصت له الجنجلان ودرتو معاه، جا هايل ما شاء الله. لهنا درت لهنا لويتها كامل ودرتو، راني نطبع فيه بالطابع هذا اللي كان تاعي طابع غامق. Voilà كاين اللي عندهم تاع الحطب هذوك تاع بكري، هذاك تاني هايل. Voilà وتطبعوا الحبة. شوفوا انا درتها بال coupe-pâte باش ما تخسرليش الحبة. شوفوا جاتني على الحبة، جاتني ما شاء الله. وتقطعوها، شوفوا كي تقطعوا الحبة هذاك التمر تاعكم يجي هايل خفيف كي تفوروه، ماشي يابس. كي تاكلوا الحبة كاين بزاف، انا شفت الحبة تبقى لكم يابسة، تبقى لكم يابسة وما تقدروش تاكلوها في الفم. كيما هذا التمر تاعي كي تفوروه تبقى لكم خفيف. لهنا راني طيبته، درت في ال plat حبه لاصقه مع حبه باش ما يخرج لكمش هذاك التمر تاعكم. انا كما قلت لكم درت la quantité صغيرة. لهنا راني عسلته. Voilà عسلتو، شوفوا كيفاش طاب doré، طاب ما شاء الله. ما تخلوه يحمر لكم بزاف، ما تخلوه حتى يبيض بزاف. Voilà لهنا حمصت الجنجلان تاعي، شوفوا كيف درتو مع لاتاي ما شاء الله، جا هايل. Même الضياف اللي كانوا عندي عجبهم بزاف، كلاو وداو بصحتهم. شوفوا التمر تاعي كيفاش جا طري ما شاء الله. كي تاكلوا حبه تاكلوها هايل، جا مبسس يسخف. ان شاء الله يكون اعجابكم في المرة القادمة.